العجزة ديالكم. دار العجزة والعلاقة يعني الحمد لله هما راهم في عوض كيما نقولوا بياتنا وامهاتنا يعني. هو مساكن راهم محرومين من الحنان تاع الابناء تاعهم. انتم كنتوا تعطوا لهم الحنان. Bien sûr، هذه واجب علينا، كاش مشكل. عام هو يعطي لهم في الحنان ما شاء الله. Voilà، قال لك كيما بياتنا كيما حب يقول هو. الله يسلمك. نوليو السيد حسناوي للمساعدات اللي بالك انت جيت على جالها اليوم، جيت باش دير نداء باش يعاونوني باش يمدوا لي المساعدات باش نكمل نمد الحنان لهذوك. مساعدات يعني شغل مادية par exemple كيما وشنو يحوس مطار؟ ما عرفتش. بلايغ. نوع.